أعزائي مشاهدي قناة البركان في كل مكان، أهلا ومرحبا بكم وحلقة جديدة من برنامج القمة اليوم مع واحد من أهم إعلامي بورسعيد وأكثرهم إنتاجا وغزارة في العمل، وهو أهم المتابعين للحالة الثقافية والسياسية والاقتصادية في بورسعيد. معنا اليوم إعلامي قدير وإعلامي برتبة إعلامي قدير، الأستاذ محمود سأسة. اهلا بيك. اهلا بيك يا استاذ عادل، انا بشكر حضرتك على هذه المقدمه الناريه. فعلا المقدمه دي مفاجاه ليا، وده شرف ليا اللي يقولها فنان كبير زي سعادتك ونقيب ممثلين قبل كده الاستاذ عادل منسي. نقول ان من خلال متابعتك للحالة الثقافية في بورسعيد، ايه المستجدات اللي انت لاحظتها خلال الفترة الماضية وانت متابع جيد وبتحضر دائم وبتغطي كل فعاليات الثقافة الجماهيرية في بورسعيد؟ بأمانة وبدون مجاملات، شهرت الثقافة في بورسعيد تقدما ملحوظا بقدوم الفنان المخرج محمد الدسوقي، والذي اعتلى منصب فرع ثقافة بورسعيد. فوجدنا الأنشطة المختلفة من موسيقى عربية لكورال الأطفال لفنون شعبية لآلات شعبية، استقطاب فرق من الخارج. يعني في عيد بورسعيد القومي الماضي شفنا فرق من محافظات أخرى جت تعرض هنا، بقالنا سنين طويلة ما شفناش العروض في أعياد بورسعيد القومية. لا، في وجود محمد دسوقي شفنا حالة ثقافية. شفنا النهاردة أصبح النهاردة في جمهور النهاردة مخصوص بيجي يتفرج على الموسيقى العربية. يا جماعة في حفلة في حفلة الموسيقى العربية. الموسيقى العربية أفرزت لنا أصوات عدة من المطربين ومن المطربات. فمثلا من المطربين محمد مخلص، في محمود رحيم، في عبد الوهاب محمد، في سيد حسن، في مطرب جديد موسيقى عربيه اخرجته لنا امس محمد مهران، وهو محمد مهران بسم الله ما شاء الله عليه. في هيمن فرغلي، في محمد العشماوي. بالنسبه للمطربات في آية فتحي، في ياسمين الشاذلي، في دنيا محمد، في وفاء علي، في شروق، في وفاء صالح، في مي الجيار، في سلمى عادل، في جنى. كل ده بقياده المايسترو رجب الشاذلي ومدير الفرقه الفنان طارق مدبولي والمدير الشؤون الفنيه الفنان علي خيري. الموسيقى العربيه النهارده اثرت الحياه الثقافيه في بورسعيد. النهارده بقى لها جمهور، وما ننساش الجنود المجهوله من العازفين، الاستاذ ياسر ابو صير، احمد ابو صير، الاستاذ نبيل الحسيني، والسقعان كمان، وعادل المنصور، محمد العباسي. في ناس كتير جدا بصراحه. النهارده الثقافه في بورسعيد، الناس النهارده متعطشه للفن الراقي. وسعادتك متابع جيد، ما انت كنت بتصور حفله الموسيقى العربيه امس، شفت الجمهور تحت كان عامل ازاي؟ احنا بنلاحظ فعلا ان بقى للموسيقى العربيه جمهور بيبحث عنها وبيصل اليها وبيدور عليها وبيحرص على انه يحضر الى هذه الاحتفالات والليالي الموسيقيه. الاشاره الان استاذ محمود سأسة الى احتفال بورسعيد باعياد اكتوبر، هل ترى ان هذه الاحتفالات كانت على قدر من القيمة التي تليق بحرب زي حرب اكتوبر؟ والله هي طبعا ده يتوقف على الامكانيات، لكن اللي احنا شفناه من غزارة عروض واسبوع فيلم صراع العرب الاسرائيلي اللي موجود في قصر الثقافة واللي موجود في بيوت الثقافة في حدود الامكانيات، نقدر نقول ان هي حدود معقولة. النهاردة عندما تستقطب بقى ابطال من ابطال حرب اكتوبر، يعني مثلا جانا المراسل العسكري والاذاعي الكبير الاستاذ حمدي الكنيسي ومعه بطلين من حرب اكتوبر، وكلا حكى ذكرياته عن حرب اكتوبر. اليوم بطل من ابطال عمليه الطريق الى ايلات وهو الربان عمر عز الدين. النهارده هو بيحكي، انا عايزك تشوف رد فعل طلبه الثانويه العامه النهارده. بنت بتقول انا ما كانش عندي امل، لكن لما سمعتك بتحكي على البطولات دي انا فخوره ان انا مصريه، انا فخوره ان عندنا جيش اسمه الجيش المصري، النهارده بقى عندي امل. فهذه الزياره اثمرت كثير والكثير والكثير، ونتمنى نتمنى نتمنى ان ياتي ابطال من ابطال حرب اكتوبر ليزوروا مدارس مصر كلها، لنزرع في الجيل الصاعد من المرحله الابتدائيه والاعداديه والثانوي والجامعه
جيل ينتمي لمصر. النهارده الافكار الدينيه المتضاربه النهارده، ده يقول فتوى وده يقول فتوى وده يقول فتوى، الشباب عندنا هيضيع. لا، احنا لازم نجيب الشباب ده، لازم نزرع فيه الانتماء ازاي؟ بالثقافه. الثقافه. الحقيقة حضرتك قدوة حسنة للكثير من الإعلاميين ونبراس للشباب، وإحنا سعداء جدا بوجودك معنا النهاردة أستاذ محمود. وتحب تقول إيه في آخر اللقاء؟ أحب أشكر من هو خلف الكاميرا، والأستاذ المخرج الكبير أستاذ أحمد موسى. أنا تعاملت معاه كتير بأمانة وبشوف نشاطه. أشكر حضرتك جدا. أولا كمذيع شاطر جدا جدا جدا، فمخارج ألفاظك صحيحة. هناك للأسف الشديد بعض الإعلاميين اللغة عندهم مش قادر اقول لك ازاي. فانا بحييك جدا استاذ عادل، واشكركم واشكر قناة البركان والاستاذ احمد موسى والمصورين والمونتاج. اشكركم جدا ان شاء الله. شكرا استاذ محمود، ولنا لقاء ان شاء الله. شكرا استاذ عادل. وهكذا اعزائي المشاهدين ينتهي لقاءنا مع نجم من نجوم الاعلام المتميز في بورسعيد، الزميل والصديق والاخ محمود سأسة. وعد بلقاء جديد ان شاء الله.